بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. اليوم عندنا كتف الخروف غادي نديروه في ال four. هنا عندنا الكتف، قلعنا له العظمة اللي جاية في الوسط، وغادي نتبلوه ب les épices عاديين. عندنا ملح، ثوم، فلفل اسود. الفلفل الاسود درت زوج انواع، الاسود والابيض. هنا درت الثوم، هذا الثوم اللي toujours انا طحناته دايرته في البلارات، تصيبيه واجد، ولا ديري فصوص تاع الثوم عادي. هنا تنجمي ديري la moutarde، تنجمو ديرو فروماج. انا نبغيه هكا، ما نبغيش نكثر هذوك les épices وبنة اللحم ما توليش باينه، تولي بنة les épices كتر من اللحم. هي de préférence اللحم الاحمر ما نكثرولوش les épices، de préférence. حنا نبغو هذوك les épices يعطروا مليح المأكولات تاعنا. كاين شي خطرات نبالغو في les épices، alors واحد يعرف كي يتمشى، ما تكثريلهش les épices بزاف لداخل. قادرة ديري موطارد، راند لداخل، الثوم فصوصة تاني ديروهم لداخل، نتوما ما تبغوا ديروا. انا جبت هنايا الخيط الغذائي، لو ما عندكش الخيط الغذائي تنجمي غير هذاك ال coton perlé ولا اللي يكون عندك في الدار، يكون صح شوية خشين باش يطيق يبلع لك اللحم. انا اسمو اللحم، انا مانيش كيما ال boucher يعرف كي يدير الخيط مليح. انا غير simplement قضبت الخيط وقعدت نلوي عليه، مانيش professionnelle في هاد الخيط كيما هكا يديروه، كيما ال boucher يديرها على حقه وطريقه. اما انا لا غالب، ما اي دورت وصاي، قضبت الخيط وقعدت ندور عليه باش نقضبه. الفكرة هنا باش تقضبي داك ال filet قاع تجمعيه وتقضبيه بالخيط، هذه هي الفكرة باش ما ينحلكش في le four، يقعد هكا مجموع. انا simplement جمعته، والخيط درت عشوائي. ديروا ماذا بكم هذا الخيط تاع الطبخ، راه موجود في المحلات، عند grossistes، عند في les supérettes، وما تروحوا تصيبوه. وانا جبت هنا كيس حراري، ما بغيتش ندير papier cuisson وندير له ال papier d'aluminium، درت غير كيما هكا كيس حراري هذا. ودوك نزيد له واحد les épices باش يطيب فيهم. هنا درت مغرف كبيرة تاع les épices مخلطه مشكلة ولا اعشاب منسمه، منسم بالاعشاب، انا شريتها كيما هكا. غادي ندير لها شوية زيت زيتون، تحكيها مليح بهذوك les épices، كاع les épices مخلطه وفيهم même الاعشاب، وندير زيت زيتون هكا، زيت زيتون وحكي كيما راك تشوف في الصورة. نحكو اللحم تاعنا كيما هكا ب les épices وزيت زيتون. هنا زدت له الثوم في صوصه ونزيد الرند، ساهل ماهل، وتجي من ألذ ألذ، vraiment vraiment يجي لذيذ اللحم هذا، vraiment يجي رائع. في الاكياس الحرارية تسيبوا هذاك السلك اللي تبلعوا به الكيس تاعكم، انا درته بالسلك. وهنا رافقته بالبطاطا، جبت البطاطا كيما هكا دورتها، قطعتها دوائر. نتوما شو تبغوا ديروا؟ تبغوا ديروا روز، تبغوا ديروا هكا خضر مشكلة وتدخليها في le four، تبغي ديري des frites، كيما يطلع لكم ديروه. ساعة يكون accompagné، ما تنجموش تاكلوا اللحم وحده. تنجمي ديري برغل، تنجمي ديري روز برغل، اي حاجة تنجمي ديريها به، خضر اللي تبغيها، بغيتي chou-fleur، brocoli، بغيتي. انا درت غير البصل، بطاطا من تحت، ودرت البصل ونزيد عليها الطماطم. انا درت الطماطم هنايا وغادي نديرها من الفوق parce que البصل يطيب نبغيه من تحت. والبصل ما شاء الله راه شباب وراه يجي كبير. درت كلشي دوائر، درت البصل دوائر، درت الطماطم دوائر، ودرت البطاطا دوائر. انت عندك لوبيا تبغي تصوطيها، عندك شوفلور، عندك عنده ما يندار معاه. ولا قلت لك تبغي حاجة simple، ديري غير تشكشوكه، plutôt ماشي تشكشوكه، تنجمي ديري تشكشوكه مع ديري des frites. انا بغيت هذا نديره مع البطاطا والبصل في ال four. درت لها شوية زيت، ديري شوية زيت زيتون، وغادي ندير لها شوية اعشاب. الاعشاب اللي درتهم في اللحم غادي نديرهم هنا، هذاك les épices مشكلة. هادي هما هاد العطور هادي اللي درتهم كاع مشكلين، وخلطتهم بشوية تاع ماء ودرت شوية ملح. ومين غادي يطيب اللحم، هذاك الماء اللي يكون في الكيس الحراري تكبيه على البطاطا وتخليه تاني يدي هذيك البنه تاع اللحم. انا كيما هكا ندير له. هذه المرحلة ماشي ما صورتها لكمش، على نقول لكم عليها. ندخلوا اللحم وندخلوا البطاطا يطيبوا. وهذا ال papier cuisson هكا كمشيه وديريه فوق الماكلة تاعك. دوك نجيبوا اللحم نحطوه في le plat، ندخلوه le four. وهذاك الزيت المرقه اللي تجي في اللحم ماذا بيك تقبي بالخف في الكيس الحراري وكبيها على البطاطا تاعك تكون طابت. هنا دوك نجيب un pic وغادي نقضب هذاك اللحم تاعي نبيكيه بال cure-dent باش الكيس الحراري تاعكم هنا ما يطرطقش. نقضب un cure-dent ونبدا. même هو درت له papier cuisson باش كاع حاجة طيح ولا تقعد تحتمها في papier cuisson بال cure-dent كيما هكا. وبدا يتقبي ديك العصاره تاع اللحم اللي تبقى في الكيس الحراري نديروها على البطاطا باش هذيك البنه ما تروحلناش غير هاك. وهاد الكيس الحراري عند هذاك السلك في الحق يبلعه ما شاء الله، ما يخليهش كاع محلول. وهنا ال papier كان تبداي تقبي فيه وتدخليه في الكوشة. انا دخلتهم للزوج، ها راهي البطاطا طابت وها ولا le filet تاني طاب. وقلت لكم هذيك la sauce درتها فوق البطاطا ما قصتهاش parce que يطلق الماء، طلق ديك العصاره تاع اللحم. انا مازال سخون، vraiment كان سخون وكانوا مقلقين باش يتعشاو. انا toujours من ندير هاد الصوالح كيما هكا يتقلقوا لي باش يتعشاو. نقلع هذاك الخيط، جيبي غير المقص تاع المطبخ وبديت تقلعي في الخيط تاع هذا اللي درتيه، الخيط الغذائي. ودوك نحطه فوق البطاطا كيما هكا ونقدمه للعائلة كيما هكا. غير نوريكم كي غادي نقطعه. شوف جاو هاد الكتف جا ما شاء الله طاب زبدة. غير راني نوريكم غادي parce que هنا العظم راه في الوسط، علاه غبني باش نقلع هكا des morceaux كبار. وهنا راه حامي. ان شاء الله تعجبكم هاد la recette وتجربوها. اللي راه باقي لها الكتف تاع العيد، كاين اللي الناس تدس parce que جا vraiment لذيذ. ان شاء الله تجربوها وتفرحوا بها لوليداتكم، surtout الوليدات يبغوا هاد الشيء. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.